بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم البنات ومرحبا بكم معنا في la chaîne تاعنا La Cuisine Facile. اليوم ان شاء الله راح نحضر لكم un gâteau يجي بنين ويجي présentable، même البها يجي باهي. من تحت نديروه سابلي ومن فوق حنخدمو بهذا le moule تاع السيليكون هذا، هاد la forme هذه، قبه صغيرة كيما هكا، حتجي بال chocolat bien sûr، والداخل راح نعمروه بال biscuit وال Nestlé ونحطوه فوق السابلي تاعنا، يجي ما شاء الله. Bon، لهنا الشيء اللي محضراتو اللي حنحتاجو la pâte، لازمني لهنا نص رطل تاع زبده، يعني 250 غرام زبدة margarine toujours، لهنا 125 غرام سكر، نحتاج بيضة وحده عظمه، عندي لهنا كاس نشا، نص paquet levure، نص paquet خميره الحلوى، وشوية vanille، ونشيحو ب la farine bien sûr. نبداو بالسكر تاعنا نغربلوه. Voilà، نضيفو الزبدة، نبداو نخلطو. بسم الله، نخلطوهم bien مع بعضاهم حتى نتحصلوا على une crème. Voilà، كيما هكا حتى ترجع la couleur تاعها شوية كلير. ودركا نضيفو العظمة تاعنا. البنات انا لهنا كي كسرت العظمة نقصت لها شوية le blanc d'œuf، خليت غير شوية. Voilà، نضيفو دركا النشا تاعنا، بسم الله. نضيفو دركا la vanille و la levure. نبداو نشيحو بالفرينه. بسم الله. هكا voilà، هاي la pâte تاعي، toujours la pâte sablée نخليوها شوية طرية surtout في الصيف. نغطيوها ب papier film ولا بلاستيك، نحطوها في الفريجيدير تبرد شوية باش تحكم روحها، ونبداو نخدمو ان شاء الله. Voilà، هاي la pâte تاعنا درتها فوق هاد le plastique كيما قلت لكم من قبل. انايا نبل شوية ال potager، نمسحو ب un torchon ونحط directement le moule هذا تاعي، نحطوه فوق السنية يلصق ونخدم à l'aise. نحلوها بالعقل. حليت la pâte تاعي، ما نرققوهاش بزاف comme ماناش حنحطو وحده فوق خطها. نبداو نطبعو. بسم الله. Voilà، كملت طبعتو. دركا نهزو هكا بالبلاستيك. كملت درتهم في البلاطو. هادو حندخل دركا نطيبهم، بعدا نكمل هادو. Voilà، نذوب الشيكولا تاعي. نذوبها au bain-marie، وكي عاد حنستعملها في ال moule تاع السيليكون ما نزيد لها والو باش تعطي لي نتيجة مليحة. كون نزيد لها حاجة ça y est ماهيش حتحكم روحها bien، ماهيش حتجمد لي مليح، تعبني وما تعطيليش un bon résultat. Voilà، كيما هكا نحطها au bain-marie ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله نشوفو واش نديرو. Voilà، هاي الشيكولا تاعي كيما قلت لكم ما نزيدو لها والو، نخليوها كيما هاك. Voilà، شوفوا الطريقة. دوكا نجيبو un pinceau كيما هكا ونبداو نديرو الشيكولا تاعنا في ال moule بهذه الطريقة. نديرو على مرتين، نديرو هكا une couche، نحطوها في الفريجيدار تحكم روحها، ونعاودو نجبدو ال moule نزيدو لها une deuxième couche. Voilà، كيما هكا بالي الطريقة واضحه. هاو ال moule تاعي حطيته في الفريجيدار، حكم روحو bien، زدت عاودت جبدتو، زدت له une deuxième couche، ودركا نحلو بلا عقل هكا وندزو شوية من تحت كيما هكا ونخرجو la coquille تاعنا. من بعد هاد الحراف راهم يتنحاو facilement. هذه هي، هذه وحده. نزيدو une deuxième، نحلو شوية كيما هكا ومن بعد ندزو من تحت بالعقل كيما هكا. Voilà، هانا زدنا جبدنا la deuxième كيما هكا حتى نكملوهم كامل. Bon البنات، دوكا وصلنا la finition. لهنا بعد ما كملنا خدمنا هذوك القبب تاعنا، هذوك les coquilles هذوك، نحتاجو للحشو تاعهم. عندي لهنا شوية Nestlé وعندي لهنا بسكوي مرحي. انا البسكوي نستعمل هذا un biscuit simple برك au lait، Petit Beurre هذاك ولا Petit Bim ولا المهم un biscuit ما فيه والو، biscuit au lait. للتزيين نحتاج شوية معجون اللي حنديرو على الحراف تاع السابلي تاعي وشوية كاوكاو. نبداو. نحلو شوية هاد ال Nestlé ونبداو نزيدو له le biscuit بشويه. حتى نتحصلوا على عجينه كيما هذه. دركا نجيب الشيكولا تاعي ونجيب الكاطو. نبداو بسم الله. نهزو وحده كيما هكا، on essaie نعمروها بلا عقل parce que fragile البنات، بشوية برك. عليها قلت لكم نحطوهم في الفريجيدار ومن بعد نعاودو نجبدوهم باش نديرو لهم une deuxième couche باش يزيدو يخشانو شوية. Voilà، كيما هكا نهزو السابلي تاعنا من تحت ونحطوها كيما هكا. Voilà، دوكا un pinceau نديرو شوية معجون على الجناب. نديرو الكاوكاو تاعنا. Voilà، هاي حبه الكاطو تاعنا، هاي كيفاش جات. نديرو لها الكاوكاو على الجناب، ها هي كي. ولا البنات نعتلكم une autre méthode باش تتهناو ما توسخوش الشيكولا تاعكم بالكاوكاو. كيما هكا نعمروا la coquille تاعنا. نحطوها، نهزو الصابلي تاعنا نديرو له وحدو المعجون. Je préfère هاد la méthode تتهناو. Voilà، درنا له المعجون. دوكا نحطو فوقو الشيكولا ونديرو الكاوكاو. هكا كي نديرو الكاوكاو ما يلصقناش في الشيكولا. Voilà voilà، كيما هكا جات الحبة bien propre باهيه. انا نكمل نعمرهم ونتلاقاو بعد ان شاء الله. Voilà البنات، هاو الكاطو تاعنا كي وجد، هاو كيفاش جا. كملت بهيتو بهاد les petites perles هادو. شفتوا معايا la fois passée كيفاش نديرهم، نحطهم à peine في الشيكولا ومن بعد نحطهم فوق الحبة تاع الكاطو تاعي. تبعتوا معايا الخطوات، فيه شوية شقليل mais والله يا البنات يستاهل، صدقوني يستاهل، بنه هايلة surtout في des occasions ولا il est vraiment présentable. نتمنى انكم تجربوه وان شاء الله يعجبكم. اذا عجبكم خليوا لي ارائكم في التعليقات. دوكا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، والى الملتقى في وصفه واحدة اخرى باذن الله. سلام.